اهلا بيكم يا جماعه. الهواوي ميت 9 والموتو زي اتنين من اقوى الاجهزه اللي موجودين في السوق وقت الاعلان عنهم. عامل مراجعه لكل جهاز فيهم، فما تنساش تتفرج على المراجعات ديت علشان تعرف اكتر عن الجهازين وتعرف عنهم بالتفصيل. خلونا في الفيديو دوت نقارن بينهم عشان نعرف انهي فيهم الاحسن واحسن في ايه بالظبط. معاكم احمد كمال من اي كي ريفيو ومقارنه بين الموتو زي والهواوي ميت 9. الهواوي ميت 9 بسبب الكيرف اللي في الظهر فالجهاز بيبقى مريح في الايد، ومع السكرين تو بادي ريشيو عاليه، فرغم ان الشاشه كبيره لكن انت ما بتحسش ان الجهاز حجمه مبالغ فيه وانت ماسكه. معمول بالمعدن الكامل، ورغم ان التعديل في التصميم ما كانش كبير قوي مقارنه بالميت 7 والميت 8، ولكن التعديلات الطفيفه ديت كانت مختلفه جامد جدا بالنسبه لي في الاستعمال، فكانت بتديله شكل احلى بصراحه من رايي ومريح اكتر. الموتو زي بوزن 136 جرام كان من الاجهزه الخفيفه جدا في الايد، خصوصا ان هو كومباكت او حجم مضغوط، فكان بيسهل لك ان انت تستعمله بايد واحده. شكل الظهر بتاعه اللي بيعكس الضوء حلو جدا، مشكلته بس معايا ان هو كان البصمات بتاعتي بتبان عليه جامد، وطبعا بروز الكاميرا كان واضح، ولكن مع الستايل شيل كفر فما كانش فيه مشكله بالنسبه لي من النقطتين دول، لانه كان بيغطي البصمات بتاعه الظهر كلها وكان بيحمي الكاميرا كمان. من ناحيه الشاشات فجهاز الموتو زي بيجي بشاشه اموليد 5.5 انش بجوده 535 بكسل بير انش، وعليها طبقه حمايه كورنينج جوريلا جلاس 4. اما الميت 9 فهو شاشته اي بي اس ال سي دي بحجم 5.9 انش بجوده 373 بكسل بير انش، وعليها طبقه حمايه كورنينج جوريلا جلاس 3. على الورق والارقام فالموتو زي المفروض متفوق جامد جدا عن الميت 9 ببكسل بير انش اعلى وبطبقه حمايه احسن، وحتى نوع الشاشه اللي هو اموليد المستعمل في الموتو زي انا كنت بفضله اكتر من الاي بي اس المستعمل في الميت 9. ولكن الحقيقه لما جه وقت التجربه العمليه فانا ما حسيتش ان في فرق ما بين الاثنين في الاستعمال العادي، حتى في الشمس كان الاثنين واضحين جدا، كانت الاثنين الوانهم كويسه جدا، بالعكس كان الجهاز الميت 9 الاضاءه فيه بتبقى احسن شويه. طبعا بعيب على هواوي ان هي لحد دلوقتي بتستعمل الجوده ديت في الشاشات، لان دلوقتي بقينا نستعمل في ار كتير جدا، فجوده الفي ار هتكون احسن طبعا بمراحل في جهاز زي الموتو زي. واجهه الموتو زي هي واجهه ستوك اندرويد او اندرويد خام مش متعدل عليها، مبنيه على الاندرويد 7.0 نوجات. اما الهواوي ميت 9 فكان بيجي بايموشن يو اي 5.0 المبنيه برضو على اندرويد 7.0 نوجات. اليو اي بتاعت الجهازين دول مختلفين تماما عن بعض. الموتو زي في حين ان هي خفيفه جدا وبسيطه جدا، الميت 9 على الناحيه الثانيه واحده من اكتر الواجهات اللي متعدل عليها في الشكل بتاع الاندرويد. بالنسبه لنقطه انهي افضل فانا شخصيا احب اسيبها لرايك انت كمستخدم، لان كل شخص بيبقى مايل لحاجه عن الثانيه اكتر. الواجهتين كان المالتي تاسكينج فيهم تمام، وكان استعمالهم للرام مانجمنت كويس جدا، فالواجهتين من الناحيه العمليه كنت شايفهم كويسين بصراحه. بالحديث عن اداء الجهازين فالموتو زي بيجي بسناب دراجون 820 مع ادرينو 530، طبعا بدون شك كوالكوم سناب دراجون 820 واحد من احسن المعالجات اللي موجوده في السوق دلوقتي، بالتالي الاداء في الجهاز دوت حتى مع الشغل التقيل والكتير عليه فكان الاداء سلس جدا وممتاز جدا مع الالعاب التقيله كمان. الهواوي ميت 9 شغال بهاي سيليكون كيرين 960 مع مالي جي 71 ام بي 8، برضه الاداء كان سلس جدا وسريع جدا، حتى مع اتقل الالعاب ومع اتقل الشغل كان برضه بيبقى شغال بسلاسه وما فيهوش اي مشاكل. الهواوي ميت 9 بيجي بدول كاميرا، واحده 20 ميجا بكسل والثانيه 12 ميجا بكسل مع ابرتشر اف 2.2 لكل واحده فيهم، بعدسات من لايكا فيهم اوبتيكال ايمج ستابلايزيشن و2 اكس زوم ودول تون فلاش وليزر اوتو فوكس. الموتو زي بيجي بكاميرا 13 ميجا بكسل مع ابرتشر اف 1.8 برضه فيها ليزر اوتو فوكس واوبتيكال ايمج ستابلايزيشن ودول تون فلاش. اداء الكاميرا الخلفيه بصراحه في الجهازين كان ممتاز جدا، رغم ان الصورتين كان ممكن يطلعوا مختلفتين شويه عن بعض. الموتو زي معظم الوقت الصور كانت بتميل ان هي تبقى وورم شويه والكونتراست فيها عالي، والكونتراست العالي دوت كان بيضمن لك ان الصوره تبقى شارب والتفاصيل فيها باينه كويس قوي. الكاميرا الخلفيه سواء في الجهاز دوت او في الجهاز دوت ممتازين. الكاميرا الاماميه في الهواوي ميت 9 8 ميجا بكسل مع ابرتشر اف 1.9، والكاميرا الاماميه في الموتو زي كانت كاميرا 5 ميجا بكسل مع ابرتشر اف 2.2. بصراحه شايف ان الموتو زي المفروض يتطور جامد جدا من ناحيه الكاميرا الاماميه، شايف ان هي ما تلقاش ان هي تبقى كاميرا اماميه لجهاز هاي اند ومحتاجه تتطور احسن من كده. بطاريه الهواوي ميت 9 هي بطاريه 4000 ملي امبير، كانت بتقعد معايا سكرين اون تايم حوالي 6 ساعات ونص تقريبا. بطاريه زي ما قلت عنها قبل كده واحده من احسن البطاريات اللي انا استعملتها، وحتى بالنسبه لسرعه الشحن فهي كانت بتاخد ساعه ونص، دلوقتي يعتبر وقت ممتاز جدا بالنسبه للبطاريه في الحجم دوت. اما الموتو زي بسبب ان الجهاز رفيع جدا فكان البطاريه بتاعت الجهاز حجمها 2600 ملي امبير، وده يعتبر صغير دلوقتي. البطاريه كانت بتقعد معايا حوالي 3 ساعات ونص سكرين اون تايم، وبالنسبه لوقت الشحن فكانت بتقعد معايا حوالي ساعه عشان تتشحن. الميت 9 بيجي بمدخل 3.5 ملم جاك،
ودي حاجه الحقيقه ما كنتش اتخيل ان انا هقولها كميزه قبل كده، ولكن ده بقى الوضع الحالي بسبب ان بقت شركات كتيره بتستغنى عنه دلوقتي. الجهازين بيجوا ب 4 جيجا بايت رام، ولكن الانترنال ستورج في الهواوي ميت 9 اعلى شويه 64 جيجا بايت، في حين ان هي في الموتو زي 32 جيجا بايت، والاثنين متاح ليك طبعا ان انت تزودهم باكسترنال ستورج. واخيرا الصوت احسن بشكل ملحوظ في جهاز الهواوي ميت 9. اما الحاجات اللي كانت بتخليني افضل الموتو زي هي اكتر حاجه الموتو مودز. المودز هي حاجه بتسمح لي ان انا اطور في الجهاز بشكل ملحوظ جدا وبشكل كبير جدا. في مثلا مود بيزود حجم البطاريه زياده 2220 ملي امبير، بالتالي بتبقى بطاريته اكبر حتى من بطاريه الميت 9. في مود بتحول الجهاز لبروجيكتور بحيث ان انا اعرض عليه اللي انا عايزه، ومود بيحول الجهاز لكاميرا احترافيه، ومود بيخلي سماعات في الجهاز دوت عاليه جدا ونقيه جدا. وفي مودز تانية برضو بتطور حاجات تانية في الجهاز دوت. تقدر طبعا تتفرج على المراجعه الكامله اللي انا عاملها للمودز ديت عشان تعرف عنها اكتر بالتفصيل. دي كانت مقارنه بين الهواوي ميت 9 والموتو زي. هيظهر لك فوتنج دلوقتي بيسالك هل انت شايف الموتو زي احسن ولا الميت 9 احسن، فما تنساش تجاوب وتشاركني برايك وتقولي في الكومنتات شايف اللي انت اخترته دوت احسن ليه. بعد ما تتفرج على الفيديوهات ديت اعمل سبسكرايب لقناه اليوتيوب ولايك لصفحتي على الفيسبوك. كان معاكم احمد كمال من اي كي ريفيو، استنوني في الفيديو الجاي.